السلام عليكم. عارضات الازياء ديزي ولاسي اللي عندهم 29 سنه مع زميلهم المخرج اللي قرروا ان هم يطلعوا من بريطانيا لغايه فرنسا. هيمثل هو دور سواق التاكسي بتاعهم او سواق الليموزين، والاتنين عارضات الازياء المعروفين جدا في بريطانيا في الوقت ده قرروا ان هم يركبوا معاه ويعملوا تصوير فيلم اباحي جوه العربيه دي من اول بريطانيا لغايه لما يوصلوا لغايه برج ايفل. وبالفعل مشيوا بالطريقه دي لغايه لما وصلوا لغايه فرنسا. التلاتة لما اتمسكوا في فرنسا في الوقت ده بيقولوا ان الناس كلها اتجمهرت علينا واحنا بنعمل حاجات معينة جوه العربية. زي ما بيقولوا العربية كانت معتمة تماما. الفرنساويين وهم ماشيين جنب برج ايفل لقوا ان العربية كلها فيها مشاهد جنسية صريحة. في الوقت ده قرروا ان هم يبلغوا الشرطة، والشرطة جت والناس كلها استاءت من الموضوع، وقرروا على طول ترحيلهم لمحل اقامتهم اللي هي بريطانيا. في الوقت ده كله اللي احنا عايزين نتكلم فيه، احنا ما كناش معتقدين ان الغرب برضو عندهم العادات والتقاليد اللي زي كده، ولكن الناس لما اتكلمت في الموضوع ده اتكلمت وقالت ان الحاجات الاباحيه اللي بتحصل في الشوارع دي بيتفرجوا عليها الاطفال الصغيره، والناس وهي معديين مفيش حياء ولا استحياء من اي حد ماشي في الشارع. ومش لازم ان احنا نعمل حاجه زي كده قدام الحاجات السياحيه وتحديدا قدام برج ايفل، يعني مش علشان تتشهروا قدام برج ايفل تعملوا الحاجات اللي انتوا عملتوها دي. عرضات الازياء لاسي وديزي اللي هم اتكلموا في الموضوع ده تحديدا بعد ما قرروا ان هم يتكلموا في الصحافه البريطانيه في الوقت ده، واتكلموا مع صحيفه ذا صن تحديدا برضه في نفس الوقت بعد ترحيلهم من فرنسا لغايه بريطانيا. اتكلموا قالوا احنا كنا بنعمل فيلم معين، والفيلم ده احنا كنا عاملين قصه وستوري بورد معينه اللي هو زي ما قلنا من اول بريطانيا لغايه المعالم السياحيه لغايه لما يوصلوا لبرج ايفل. ولكن بيقولوا ان الصدفه قادتنا لكذا مكان قدام برج ايفل واحنا بنعمل فيه المشاهد السخنه دي جوه العربيه. بدات بعدها على طول الناس يتجمهروا علينا، وبعدها الشرطه تيجي على طول اللي قررت ان هم يرحلوهم لبلدهم على طول علشان العادات والتقاليد بتاعتهم اللي هي بتمنعهم من حاجه زي كده. انا واحد عربي مصري ما كنتش اعتقد ان ممكن تحصل حاجه كده في فرنسا او في بلد اجنبيه معينه. اعتقد او كنت اعتقد ان الحريه برضو زياده عن اللزوم، ولغايه دلوقتي برضو معتقد نفس الكلام، ولكن اكيد ان الامر كان مستباح اكتر من اللازم. علشان كده الفرنساويين في الوقت ده قرروا ان هم ياخدوا موقف من الثلاث بريطانيين دول. ده النقطة الأولانية. النقطة الثانية برضو اللي هم اتكلموا عليها، اتكلموا إن الحاجات دي أو المشاهد التمثيلية دي كانت كلها بتصور قدام برج إيفل، وده كان الهدف بتاع الثلاثة بريطانيين اللي هم مشوا من بريطانيا لغاية لما وصلوا لغاية برج إيفل. هو الفيلم بتاعهم كده او الستوري بورد اللي كانوا بيتكلموا مع احد الصحفيين في ذا صن على الموضوع ده تحديدا. الناس الفرنسويين او المواطنين الفرنسويين اعترضوا على الموضوع ده كله تماما، قالوا عندهم بيوتهم، عندهم مكانهم، عندهم سياحتهم اللي ممكن يعملوا حاجه زي كده، لكن ما يجوش عندنا قدام برج ايفل ويمثلوا المشاهد الاباحيه دي بالمنظر اللي احنا شفناه ده. المواطنين الفرنسويين في الوقت ده كانوا متضررين جدا من الحركه اللي اتعملت دي من المجموعه البريطانيه اللي جت من بريطانيا لفرنسا بس علشان تمثل المشاهد التمثيليه دي. رأيكم في حاجة زي كده ايه؟ على فكرة احنا مسكنا اكتر من واقعة زي كده تحديدا في المناطق السياحية عندنا في شارع ابو الهول السياحي في الجيزة في الاهرام او في الهرم، تمام قدام ابو الهول على طول، وكان بيمثلوا اكتر من فيلم اباحي والناس كلها برضو مسكتهم والشرطة مسكتهم، وفي الوقت ده اترحلوا على طول. كانت اجانب وبرضو عارضات ازياء برضو لسوء الحظ بتاعنا ان هم كانوا برضو بيمثلوا مشاهد جنسية اباحية مستباحه قدام الناس كلها، والشرطه مسكتهم في الوقت ده وكان معاهم مصورين وكاميرات وناس اجانب بيصوروا الحاجات دي كلها. والمشاهد التمثيليه دي كانوا بيعرضوها على اساس ان هم بيعملوها من الهرم او من الاهرامات او تحديدا من منطقه او المنطقه السياحيه في ابو الهول. اتمسك اكتر من مره، اتمسكت اكتر من ممثله اجنبيه، اتمسكت اكتر من عارضه ازياء، اتمسكت اكتر من ممثله بورنو كانوا بيصوروا الافلام الاباحيه دي قدام المناطق الاثريه. معرفش الدماغ وصلت لغايه فين او بتوصل لغايه فين، كل شويه بيخترعوا افلام جنسيه اباحيه من اماكن معينه. زمان كنا بنتفرج على حاجات زي كده ولكن مشاهد مش اباحيه تماما، ولكن مشاهد من الحاجات اللي هي الناس دي اتمسكوا فيها.
المخرجين اللي كانوا بيتكلموا في الموضوع ده كانوا بيقولوا ان احنا كنا بنروح مصر تحديدا علشان البلد دي فرعونيه، فيها قوه خارقه وفيها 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 وفيها، علشان كده كنا بنقول ان احنا بنزور الاماكن اللي زي كده وبنشوف الاماكن الخارقه اللي هي خارقه للطبيعه او من عجائب الدنيا السبعه علشان نعمل قدامها الافلام الاباحيه دي كلها. الليله دي كلها على فكره كانت بتتعمل تقريبا سنه ورا الثانيه، ولكن الموضوع لما بقى في تقنين والشرطة المصرية تواجدت في المكان بصفة دايمة، وكانت كمان بتعمل رقابة دايمة على السياح اللي كانوا متواجدين، لأن في بعض السياح كانوا بيعملوا حاجات معينة الشرطة المصرية أو العادات والتقاليد المصرية ما كانوش بيسمحوا بحاجة زي كده، علشان كده منعوا الموضوع ده تماما. حتى الكاميرات بقت تبقى مقننة في وجودها داخل الأماكن السياحية دي أو الأماكن الأثرية، لازم كمان تتاخد بيها تصريح. الكلام ده كله كان بيحصل في مصر، وحصل في مصر واتمسكت اكتر من شبكة دعارة اجنبية او افلام كانوا بيعتقدوا ان عندهم زي هيكون عندنا بالظبط، ولكن لما اتمسكوا واتعمل لهم اكتر من محضر شرطي في الحاجة دي كلها وترحلوا على بلدهم بعد كده بطلوا يعملوا الموضوع ده تماما. الناس بعد كده اتجهت للافلام البورنو او الافلام اللي هي الجنسيه دي كلها علشان يعملوا المشاهد الاباحيه دي. العارضتين الازياء المشهورين في بريطانيا في الوقت ده لما اتكلموا مع جريده ذا صن والصحفي المشهور اتكلموا معاه وقالوا له احنا مش عارفين حاجه زي كده ممكن تحصل في دوله زي فرنسا، ازاي اللي احنا نطلع ونقول اللي احنا عايزين نبرز معلم مهم جدا زي برج ايفل في فرنسا ونعمل حاجه معينه. احنا كنا بنعمل مشاهد تمثيليه موجوده في اي فيلم ممكن يتعمل فيه، ولكن الفرنساويين تحديدا في الوقت ده اقروا ان هم رافضين حاجه زي كده، علشان كده رجعنا بلدنا تاني والفيلم ما كملناهوش. الفيلم اللي كان بيقولوا ان هم هيعملوه زي ما قلنا من اول بريطانيا لغايه لما يوصلوا للمعلم الاخير بتاعهم الا وهو برج ايفل. بجد انا بشكر الناس الفرنسويين اللي هم عملوا حاجه زي كده ومنعوا عمل زي كده يخدش الحياء العام جوه الشارع. اعتقد ان فرنسا او الدول الاوروبيه فيها حاجات كده كتير وفيها حاجات كده كتير اوضاعها مقننه، يعني الحاجات اللي بيعملوها مقننه او اوضاع رسميه، ولكن الامر اللي محدش تقبله تحديدا من المواطنين الفرنسويين ان الحاجه دي تصور عندهم او تتعمل قدامهم في اشهر معلم سياحي عندهم الا وهو برج ايفل. يا ريت كل واحد يفكر قبل ما ينزل البلد اللي هينزل فيها سواء سياحة أو سواء شغل، يفكر في العادات والتقاليد المتواجدة داخل كل بلد، يفكر في الناس المتواجدة والمحيطة بيه. يا ريت الناس تفكر برضو في حاجة معينة، حاجة صغيرة. الناس اللي هي ما عندهاش حياء عفوا سواء من الاوروبيين او حتى سواء من ناس تاني عفوا لازم يفكروا في العادات والتقاليد المتواجده في كل بلد ويعملوا بعدها على طول او يتبعوا القواعد بتاعتها، علشان محدش هيسيبهم سلام في حاجه زي كده. اعتقد انا واحد من الناس لو نزلت اي دوله عربيه او دوله اوروبيه لازم اخد بالي جدا من الحاجات والعادات والتقاليد اللي هي بتاعت كل بلد اللي هم او اللي احنا لازم نراعيها كسياح. يعني ما اعملش حاجه المفروض اللي انا حتى قاريها او سامع عنها ما اعملهاش في البلد اللي انا داخل فيها، احتراما للناس اللي عايشه جوه البلد واحتراما للبلد اللي انا نازل فيها. الناس اللي بينزلوا يعملوا حاجه زي كده تاكدوا تماما ان انتوا هتتمسكوا. الناس اللي بيفكروا برضو اللي احنا ممكن ننزل مصر ونقعد ونعمل ونسوي وكذا وكذا، مفيش الكلام ده. اللي هينزلوا دبي او الامارات او اي بلد عربيه ان كانت برضو نفس الكلام هيحصل فيهم، محدش بيسمح بحاجه زي كده. في فنادق وفي قرى بتسمح بالعادات والتقاليد اللي هي الاوروبيه تسمح داخل القريه السياحيه بس، ولكن بره القريه السياحيه على طول بتعامل كمعامله واحد اجنبي جاي مصر. يعني ما ينفعش تعمل حاجه زي كده قدام الشوارع. ناس كتيره ممكن تعارضني في حاجه زي كده وتقول حاجات كتيره بتحصل في مصر او في اي دوله عربيه بخلاف كده، ولكن المتبع لما حضرتك تسترجل شويه وتحوش القرون اللي عليك اعتقد ان انت بعدها على طول ليك الحق اللي انت تقول حاجه زي كده. لكن غير كده مصر واي دوله عربيه ما بتسمحش بحاجه زي كده ابدا. ربنا يسترها يا رب عليكم وعلينا من المشاهد اللي احنا ممكن نتفرج عليها في حاجات زي كده. السلام عليكم.